خلينا نبلش بالتحدي، جاهزين يا شباب؟ جاهزين. يلا، دور مين بده يقوم أول شيء عند أمورة؟ خلص قوم علي، قوم علي، يلا قوم علي. أنا ما زلت صراحة، شو هو؟ لا ما في تشكشيك. صوت شيء عم يمشي يعني؟ ما بعرف. طب شو هو؟ صوت تابع النتفة تبعك. خطأ. مكان. عجزتوا؟ أنا عجزت. عجزت؟ صوت واحد عم يحط بنزين على الحريقة وعم تشعل الحريقة. شو الحكي؟ والله خليني انا هيك اخذت تمام ماشي. طيب. ماشي يا جماعة، علي أخذ نقطة وأنا مأمون لساتنا نقطة، لساتنا صفر. يلا صار دوري إلي. تحسوا هيك إنه عن جد إنه تحسوا عم يعيط، عم يبكي. عم يبكي. قطع عم تولد. صوته كتير عالي والدنيا كلها بتسمعه بس يمرق. صوت بقر عم تولد. لا عم لك الدنيا كلها بتسمعه بس يمرق. بس يمرق ما عم يمشي يعني. ايه هو ما عم يمشي بس ايه يعني. صوت شاحنة عم حاملة خشب. لا ما بصير اعمل لك حيوان مثل صوت شاحنة. صوت تور. لا بلا تور بالمكسيك من فترة مرق، مشهور على اليوتيوب، يعني تقريبا بالسنة مرة بيمرق. لا مو بالسنة مرة بس كتير، يعني بيطول كتير ليمرق، بس يمرق بيعطي صوت رهيب. انا عجزت. شو بعرفني؟ ما عرفته؟ لا. عجزته؟ صوت فيل الأزرق لما بيمرق. اي وين الفيل الازرق؟ في ازرق. في فيل، شو مو فيل، حوت الازرق، عفوا حوت الازرق لما بيمرق. هذا صوت زمور خطأ. لا صوت لا نملة. لا. صوت ديناصور عم يولد مثلا. لا. صوت بقر عم تولد. لا. طيب ماشي امرك. دورك مامون، قوم عند امورة. يا كريم. شلون امورة؟ شو تمام. سمعتها؟ لا. شو قلت لا؟ يلا. طيب يلا. صوت ورا ظهرك بالاول. صوت سمك عم تختنق. لا. ها؟ صوت واحد عم يقرقر الثاني. لا. طيب سهلة كثير ترى يعني. سحلية؟ سهلة كثير. صوت واحد عم يغرق. لا. أيدا؟ ضلك احتمال باحتمال. أيدا؟ شو هذا بيتمطوي. ما عم تحسبهم. بقى انت احتمال. طب بعرفت ولا قربت؟ ما بعرف. طب اعمل. هو هيك صوت. هيك. بس عمل لي الصوت انا كانت على صوت بطة عم تمشي على رجليها. لا. أيدا؟ صوت حدا عم يشرب، حيوان عم يشرب مي؟ لا. ما حزرته؟ عجزنا. عجزة؟ عجزت أنا. شو بلا بزاج شو طبخة كوسة مش. يا عمو. طبخة كوسة محشي. طبخة كوسة بلا من نفس الصوت. باينة. الحين اضربكم موسى هنا. طب ليش وصلت مجدرة؟ كوسة محشية. يلا أنا صار بنقطة دور علي. يلا شيء كثير صعب. جرب. وين رايح؟ عم تجرب تمام. اسمع. عيد. شو دبانة؟ هو صوت ناعم كثير. يفضع عينه اذا نايم. فيك تلعب بصوته انت كمان. الامبلي. لا. الرجاج طب الجوال. رح سهل عليكم لانه كثير صعب. ماشي. شيء أمرنا نعم تجيب الكلمات. فيك تتحكم فيها. فيك تتحكم فيها وبصوتها يعني هو بيكون صوتها مثل هيك. مثل هيك يعني. مثل مكنة يعني؟ لا مكنة. لا. ليكون يبرأ. طبخة الطنجرة الثانية عم يرسوا مع بعض. لا. أنا عجزت الصراحة، أنا ما عجزت أنا. طبعا. أنا استنى عيد أنا بحط حالي هيك.
زيز وزيز عم يتخانقوا مع بعض. لا شريك انا عامل هيك ما بيطلع والله هيك هيك يعني الصوت. اول مره بحياتي اسمع هيك صوت. اول بربك شو هي صوت انا جزت بالنسبه صوت بالون عم ينفس. لا فيك تتحكم بصوته يعني. هلا بعرف انه صعبه بس اعطيتك مثال يعني فيك تتحكم بالصوت انت ومو مكانك. اعطيه وحده وسمح شيء. لا عطوها عن جد. هي صار نقطتين الي انا. ماشي دوري يا جماعه. يلا بربك شو صوت كلب عم يتدشى. صوت غراب عم يستفرغ. لا. طيب هو صوت حيوان. ايه صوت ضفدع. يسعدينا. انا بطلع صوت الضفدع. ايه مو هيك هو بيعني هيك ما بعرف. هو لا، بينط هو- بطريقة- يا زلمه مو بيشخر شخير. هيك. هلا المهم صار 3 نقط الي. بحياة ربك. ما دخل. لا لا انا نقطة. عيد اخذ مرة الصوت. هذا صوت زرافة عم تولد. طيب ماشي يلا ابلغ. يعني انت خسر نقطة. أنا خسرت نقطة. لا، انت 0-1. لا انا واحد اللي بخسرت ما نقطة. بياخذ نقطة. انا بياخذ باخذ النقطة نقطة. عني. يعني بس فوز فاهم ايه ولا؟ ودورك عند ابونا. يلا. يلا يلا احذروها. شو هي؟ هيك الصوت. ما بصير. هيك الصوت. صوت انسان ميت. لا صوت كنباية. صوت عمود ما له شيء. صوت يعني هي اعطتني كلمة صعبة اولى يعني. صوت غسالة ملزوعة. لا قول هذا للجيم. ما راح بدكم تحزموا. ما بصير نزل الصوت. اعطتني شيء ما له صوت. ما تخترع لك صوت يعني. لا لا بدك تطلع صوت لازم طب تطلع. راح احركهم اياها انا عن جد ما له صوت. إيه. صوت فجلة. هي عطني اياها. شو دخلني؟ يا شباب انت لا بتجيبي له الكلام انت غير. شلون بدي اطلع صوت فجلة يعني؟ يلا يا جماعه اخر دور تمام. انا وياك اثنين. ايه تمام. هلا بدنا حجره تمام. طيب. مين بده يبلش؟ طيب حاجة ورق مقص. طيب شو هاي حدا سيفون بيد شو لا شو لا لا نزلت انا. هيك. هي مثلت لك اياها الصح. قول شو. هي مثلت لك اياها الصح. هن بيشوفوا اخر شيء بيقولوا لا. شرايط كهرباء بدقوا ببعض. لا اجهزه صاروا كم احتمال اعطيتك؟ أجهزة. أربعة. شوف قديش انا عم راعي. عم تراعي آه. غنم انت ما. لا خسرجي. يلا ماشي انا اجهزه. شو هي؟ صوت فنجان قهوه يا مكبوب. انا قلت لك والله انا قلت لك يا تلاقيك. اي شو طلع صوت كسر انا؟ طلع لك صوت كسر؟ عم يعطيها انا شو اسمه. لا يعني انا اللي خسرت هلا. هذا انت الخسران. لا ما بصير ما بصير. ليش تعادل؟ انا فزت عليه بالحجر ورقم اسأل خلص. اسأل الحكم. حكم مين اللي ربح؟ علي. طب احكي مين اللي ربح؟ لا مين بنفسه- الخسر؟ مين بنفسه. الخسر؟ مين اللي خسر؟ انت. طبعا يا جماعه انا اللي خسرت. مو عاجبني. صحن الرغوه نحن لا خلص بس مو عاجبني. اذا بتريد لا صح انا فاجئ. فايز ثاني انا معه فايز كمان. انا فزت معه. شو بدك هو بده يضربك بس انا بدي اعبيه على كيفي. لا خلاص هيك بكفي حرام. لا ما خبطني اول بس بس عم تتحدى؟ مبروك. ارجع لكم بعد الفاصل. طبعا يا جماعه رجعت لكم بعد الفاصل مثل ما انكم شايفين غسلت ورجعت. شفتوا شو سووا فيني؟ قبل ما انهي هذا الفيديو اتمنى تكونوا استمتعتوا مثل ما استمتعنا نحن. طيب عندي فكرة. تفضل. شو رأيك يكتبوا لنا بالتعليقات تحديات تكون
لا يا جماعة يا جماعة هتلاقوا حساباتنا تحت بصندوق الوصف، حساباتنا الانستغرام تمام. يلي بباله شيء تمام، يلي في بباله شيء انه حابب انه نحن نعمل عنه فيديو، يبعث لي على الخاص على حسابي الانستغرام، وان شاء الله دغري برد عليه. ومثل ما قلت لكم اكتبوا لي كمان تعليقات كثير حلوه مثلكم، دخيل ربكم وكتروا قد ما فيكم تعليقات هيك كوشوهم مسك من بعيد كوشات هيك كوشات مشان يطلع فيديو مقترح. دخيل ربكم شو بحبكم. كان معكم مأمون علي ابراهيم، سلام.